انتوا عارفين ان انتوا اللي بتجيبوا لنفسكوا الوجع والخذلان والحاله النفسيه الوحشه؟ ازاي؟ دايما الناس دي بتتعامل بتو كونسبت، والتو كونسبت دول غلط جدا. الثقه الزايده والهاي اكسبكتيشنز هتودينا في 60 داهيه. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا لما اثق في حد ثقه زايده او ثقه مميته، الموضوع بيبقى مميت ليا انا في الاخر. انا الشخص ده مستحيل يسيبني، انا الشخص ده مستحيل يجرحني، انا الشخص ده مستحيل يتكلم في ظهري. فلما تيجي تحط الثقه دي في شخص هو مش قدها، هتتصدم صدمه ممكن تدخلك في حاله نفسيه سيئه جدا. فالمشكله فيك انت. طيب، الحاجة التانية الهاي اكسبكتيشنز. انا زي ما وقفت جنب صاحبي ده، اكيد صاحبي بقى هيقف جنبي في الموقف ده. انا زي ما بحب صاحبتي دي، اكيد صاحبتي هتحبني جدا بقى ومش هتتكلم عليا، وهلاقيها اول واحدة في خطوبتي وفرحي. انا حبيبي اكيد هيعمل لي عيد ميلادي في قصر الهارون. فالهاي اكسبكتيشنز اللي انتوا بتحطوها للاشخاص دي ممكن تكون في غير مقدرتهم، هم مش هيقدروا يعملوها. فانتوا تستنوا الحاجات دي منهم، فلما ما يعملوهاش تقولوا ايه ده، هو ازاي ما عملش ده انا كنت متوقعه منك حاجه كبيره جدا. فبرضه دي مشكلتك انت. طيب الحل ايه في الموضوع ده؟ الحل في الموضوع ده حاجه بسيطه جدا، ان انت ما تثقش زياده في الشخص، ثقتك تبقى على القد. الاشخاص كلها مش زي بعضها. تاني حاجه، الهاي اكسبكتيشنز دي بلاش عشان دي بتموت. يعني اتعاملوا بالقدر اللي انتوا بتتعاملوا بيه فقط، ليس اكثر ولا اقل. فالموضوع في ايديكم، انتوا اللي بتجيبوا الوجع لنفسكم، انتوا اللي بتجيبوا التعب النفسي لنفسكم، وفي ايديكم تمنعوا الموضوع ده بسهوله جدا. فخلي بالكم.